سبحانه وتعالى وسيدنا داود. قال داود مخاطبا ربه: يا ربي أي عبادك أحب إليك فأحبه بحبك. أي عبادك أحب إليك أحبه بحبك. قال يا داود: أحب عبادي إلي تقي القلب نقي الكفين لا يأتي إلا أحد سوءا ولا يمشي بالنميمة تزول الجبال ولا يزول. أحبني وأحب من يحبني وحببني إلى عبادي. قال يا ربي إنك لا تعلم أني أحبك وأحب من يحبك، فأي عبادك فكيف أحببك إلى عبادك. اللهم إنك تعلم أني أحبك وأحب من يحبك، فأي عبادك فكيف أحببك إلى عبادك. قال ذكرهم بآلائي وبلائي ونقمائي يا داود إنه ليس من عبد يعين مظلوما أو يمشي معه في مظلمته إلا أثبت قدمه يوم تزول الأقدام. بالأمس احنا اتكلمنا في الجزء الأول من الحديث اللي هو يا ربي أي عبادك أحب إليك أحبه بحبك، وقلنا إنه في 4 طرق لابد إن الإنسان المسلم يحافظ عليها علشان يصل إلى حب الله سبحانه وتعالى، وأن منها تقي القلب نقي الكفين لا يأتي إلى أحد سوءا ولا يمشي بالنميمة. ربنا وصفه وقال تزول الجبال ولا يزول. الجزء الثاني من الحديث: أحبني وأحب من يحبني وحببني إلى عبادي. خلي بالكم بقى من النقطة دي لأنها مهمة جدا. مطلوب من المسلم أن يحاول الوصول إلى حب الله أولا، ولا ينشغل بغير ذلك. ومن ضمن الطرق التي تؤدي إلى حب الله حب عباد الله، حب عباد الله، لأن المسلم بطبيعته، احنا اتكلمنا قبل كده في الأحاديث السابقة والجزء الأول من الحديث، لا تمتد إلى أحد من عباد الله بسوء. فطبيعة المسلم الحب، طبيعة المسلم حب الخير، طبيعة المسلم فعال للخير، طبيعة المسلم أنه دايما يسعى للخير. ومن ضمن كل هذا أن يحب عباد الله الذين يحبهم. طب أنا أعرف مين؟ وده السؤال اللي سأله سيدنا داود: إزاي أنا أعرف العبد اللي أنت بتحبه علشان يعني أنا أحبه أنا كمان؟ أعرف منين؟ الجزء الأولاني قلنا 4 طرق. لما تلاقي العبد سائر في طريق الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، يحض على مكارم الأخلاق لحديث المصطفى صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم أحسن الأخلاق. لما تلاقيه يمتنع عن النميمة والغيبة وإنه دايما يذكر الناس بالخير، ولا ينشغل بما لا يجب أن ينشغل به، ولا ينشغل بالناس ولا أمور الدنيا ولا هموم الناس، إنما مشغول بذاته وكيف سيلقى الله عز وجل، تعرف أن هذا ولي من أولياء الله فتحبه. وطبعا على فكرة الولاية لها علامات، وأهل الله لهم علامات. ومش بس كده، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. من ضمن السبل للوصول لحب الله إن ربنا هيعرفك طريق السالكين إليه. المرء على دين خليله فلينظر. كلمة فلينظر يعني إيه؟ ينبش، يدور، يكون حريص أصاحب مين وما صاحبش مين. وأخطر حاجة بقى افتكرتها دلوقتي: لا يأكل طعامك إلا تقي، ولا يدخل بيتك إلا تقي. مش كل من هب ودب تدخله بيتك، مش كل من هب ودب تأكله وتعزمه، والدنيا اللي مفتوحة والدنيا والناس هيصة ورايحة، والناس بدل يعني
يعني كان الاول تلاقي ايه لما يجي لك ضيف كده تلاقي ايه الحاجه بتخبط على الباب، ما تناديش، تخبط بس تعرف ان ايه الضيافه جاهزه تطلع. ها، انما دلوقتي الناس قاعده كلها مع بعض، الدنيا هيصه، الدنيا عمال على بطال. واللي مش بيعمل كده، اللي مش بيعمل كده بيدور يعمل كده على الفيس، يعني يصور عياله ويصور بناته، واللي قالعين واللي لابسين واللي هيصه. يعني انت استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. ربنا يحفظنا ويحفظ بيوتنا جميعا من الشر. نقط خطيرة جدا لابد انك تدور عليها، وبالتالي انت مطلوب تفحفر تصاحب مين وما تصاحبش مين، تتكلم مع مين وما تتكلمش مع مين. ما فيش حاجة اسمها وقت ضايع يقول لك انا بعمل ايه، احنا بنضيع وقت. تضيع وقت؟ هو المسلم المفروض يضيع وقته؟ يقول لك احنا بنتسلى. هو المسلم المفروض انه بيتسلى؟ لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولخرجتم الى الصعدات تجأرون الى الله. ما انت لو انكشف الحجاب هتعرف المشكله حجمها قد ايه. نقطه مهمه جدا. طيب احبب الناس ليك ازاي يا رب؟ يعني طيب ادي احنا دورنا والصالحين بيجتمعوا مع بعض ان شاء الله وكل حاجه، لكن انا مطلوب مني ان انا اوصل لحبك. ادي طريق، ومن ضمن الطريق ده ان انا احببك لخلقك. مش كان من دعاء سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ارزقني حبك وحب من احبك وحب كل عمل يقربني الى حبك. ده معناه ايه؟ الحديث، شوف الدعاء جاي في مكانه ازاي. الدعاء ده لو فصصناه ده معناه ايه؟ اللهم ارزقني حبك وحب من احبك وحب كل عمل يقربني الى حبك. الحديث ما سكتش، عرفك ازاي تكون دليل للناس لغيرك على حب الله سبحانه وتعالى. انا هختم الجلسه النهارده بالقصه دي وبعدين نكمل بكره ان شاء الله. افتقد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما ثوبان صحابي من الاعلام، من الصحابه، من كبار الصحابه، الناس الأباء. افتقد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما ثوبان فسأل عنه، قالوا مريض يا رسول الله، فاستدعاه النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما لك يا ثوبان؟ باين عليه الحزن ويعني وشكله باهت كده ووشه مش مبسوط. ما لك يا ثوبان؟ قال يا رسول الله، بص شوف احنا بنفكر في ايه، معظمنا طبعا الا من رحم الله، وشوف احنا عيشتنا ازاي ومسلكنا وتفكيرنا ازاي، وشوفوا الصحابه ارباب وتربيه رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا بيفكروا ازاي. منهم اللي يقول له لما سيدنا النبي يعمل له كده يقول له اختص يا سواد، وقلناها قبل كده. يوم سيدنا سواد ايه؟ قال له يا رسول الله، سيدنا النبي كشف عن بطنه وقال له اختص يا سواد. يقول لما قال له لقد اوجعتني يا رسول الله، قال له لا احنا داخلين الحرب، خد حقك، وكشف عن بطنه. سيدنا سواد يفوتها ابدا، فانكب على بطن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلها. قال ما تفعل يا سواد؟ قال اردت ان يكون اخر ما يمس جلدي جلدك يا رسول الله. ده واحد. ثوبان بقى، قصه ثوبان، ما لي اراك يا ثوبان؟ يوم سيدنا ثوبان يقول له ايه؟ يقول له يا رسول الله كلما اشتقنا اليك جئناك. لما بتوحشنا مش قادرين نقعد في بيوتنا، وكل لما توحشنا نيجي نخبط عليك او بنصلي معاك في الجامع ونشوفك. كلما اشتقنا اليك جئناك، فاذا كان يوم القيامه فتكون انت في مكان ونحن في مكان. ده شيء طبيعي، ده بيفكر منطقي، لانه ده سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم صاحب الفردوس الاعلى. مكانه هيبقى فين وبقيه الناس هتبقى فين؟ ده مكان واحنا في مكان. فتكون في مكان ونحن في مكان، فكيف اذا اشتقنا اليك نراك يا رسول الله؟ ده طلع بره. خدتوا بالكم من السؤال؟ ده طلع بره الدنيا، ده خلاص مش فرق، مش هنا، مش في الدنيا، ده خلاص خلصت الدنيا معاه وطلع بره الدنيا، وبيفكر لما سيدنا النبي يوحشه يوم القيامه هيعمل ايه. فكان رد سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال له ايه؟ وكانت بشرى سيدنا النبي، اللهم بشرنا بها يا رب. قال يا ثوبان يحشر المرء مع من احب. اللهم ارزقنا الحشر على قدم نبينا وحبيبنا محمد، وارزقنا ليلة القدر
والعتق من النار يا رب العالمين.